إشاعات كتير الفترة اللي فاتت طلعت عن إيمان البحر درويش وعن صحته، آخرها كانت إشاعة وفاته. بس إيمان البحر حب يطمن جمهوره بفيديو نشره على صفحته الشخصية على الفيسبوك يكذب فيه الإشاعة دي بنفسه. ويعتبر الفيديو ده أول مرة يظهر فيها إيمان البحر بعد آخر أزمة صحية كان فيها. وطلع إيمان في الفيديو ماسك بالمايك جنب الدكتور بتاعه وبيحاول إنه يغني، وبان عليه التعب وما قدرش يتحرك بشكل طبيعي زي قبل كده. وطمن الفنان إيمان البحر الجمهور على صحته وقال أنا كويس وزي الفل وهطلع في لقاء تلفزيوني قريب. ووعد إيمان البحر في تصريحات تلفزيونية ليه إنه بعد ما يخف وتعدي أزمة تعبه دي هيطلع في وسائل الإعلام عشان يتكلم ويطمن الجمهور ويثبت لهم إنه كويس. غير كده أكد الإعلامي محمد الغيطي إنه اتكلم مع إيمان البحر وكان بيعمل وقتها جلسات علاج طبيعي، وإنه سجل جزء من المكالمة بعد ما أخد موافقة إيمان البحر درويش عشان يعرضها ويطمن الجمهور عليه بعد الإشاعات الكتيرة اللي اتقالت عنه الفترة الأخيرة بسبب إن إيمان البحر في غيبوبة لمدة سنة كاملة. وكمان قال محمد الغيطي إن إيمان البحر درويش كان غايب من فترة، ووضح إن غيابه ده علشان ظروفه الصحية بعد ما دخل في غيبوبة لمدة سنة وكانت بسبب عملية عملها في المخ. وهاجم محمد الغيطي كل اللي طلعوا ونشروا الإشاعات دي وقال إن دول شوية حمقى بيشمتوا في الموت وبينشروا أي كذب. وقال إنه اتكلم مع الفنان إيمان البحر وهو كويس وصحته كويسة. وكمل وقال أتمنى إنكم تخرسوا بقى، مش أي حاجة تجيلك تصدقها. وفي أول السنة دي كمان طلع إشاعات بسجن إيمان البحر ونفى ابنه الكلام ده، وكمان كشفت أمنية بنته وكتبت على الفيسبوك والنبي يا جماعة بلاش كل واحد فاضي ومش لاقي حاجة يعملها يدخل يكتب اعتقال إيمان البحر. وفين إيمان البحر؟ أبويا بخير ومش تحت سيطرة حد ومحدش معتقله، ولكن هو في العناية المركزة علشان حصلت له انتكاسة، فبدل ما تضيعوا وقت في أي كلام ادعوا له. ده غير أن الفترة الأخيرة الفنان إيمان البحر عمل حالة من الجدل بعد ما طلع في لايف على صفحته في الفيسبوك وقال تصريحات وألفاظ خادشة للحياة وهاجم زملاء ليه، فخلى نقابة المهن الموسيقية تطلع بيان بترفض فيه تصريحات إيمان البحر.